السلام عليكم. معكم ايوب بن حيلي. ان شاء الله اليوم غادي نهضروا في هذا الفيديو على لا ديسيرتاسيون، وهذا الموضوع هذا اللي مهم بزاف واللي كيشكل عقبات بالنسبه للطالب. لهذا قررنا اننا ندويو فيه ونحاولوا نتفصلوا فيه، ولهذا قررنا اننا نستدعيو الصديق قوس صلاح الدين اللي غادي يتكلف بهذا الموضوع هذا، ولا يهضر معكم بواحد الطريقه عفويه ويبارطاجي معكم اي حاجه كيعرفها في هذا الموضوع. لهذا نخليكم مع الصديق قوس صلاح الدين. السلام عليكم سي Ayoub. Je suis à la dissertation, d'accord, comme d'habitude, spontanément, باش نقدر نتفكر كلشي ونقول كلشي. Alors, ملي تنقولوا لا ديسيرتاسيون تنقولوا موضوع مقالي ولا تنقولوا نص مقالي، وملي تنقولوا نص مقالي تنهضروا على بزاف ديال الكتابه، ماشي بزاف ديال الكتابه، مي كاينه الكتابه يدقات هي، داكوغ. خصك تقفل القميجه وجوج كلينكس باش تمسح يديك والستيلو. بون لي زوين في لا ديسيرتاسيون هو انك كتكون عارف علاش غتحط، تكون الضبابه، داكوغ، تيكون تشاش ولاني عارفه علاش غتحط. علاش؟ كاين جوج ديال الحوايج باش تعرف علاش غتحط. اول حاجه بور مثلا l'examen فينال ديال واحد لو موديل، تيقول لكم بروف، داكوغ، l'examen غادي يكون sous forme de dissertation. Le déroulement de l'examen غيكون sous forme de dissertation الى اخره. دونك نتايا ملي تسمع dissertation شنو كتمشي باش كتعرف شنو كتمشي لي زاكس ديال داك لو موديل. سوبوزون كو تنهضروا على ليكونومي مونيتير اي فينانسيير، قال لكم بروف، اللي هو الفيديو اللي هضرنا عليه ديك الخطره، قال لكم بروف ليكزامان غيكون سو فورم دو ديسيرتاسيون. دونك انت عارف شنو غيتحطك في الديسيرتاسيون. عندك يا اما لا دوموند ديال لا موني، يا اما لا بوليتيك مونيتير، يا اما الفينانسمون دو ليكونومي، يا اما لا بوليتيك دو شانج، داكوغ. هادو 4 الحوايج غيتحطوا لك، انت خاصك تمشي تقراهم، خاصك تمشي تعرفهم، خاصك تمشي تفهمهم، خاصك تمشي تضبطهم، داكوغ. هادو خاصك تعرفهم. سوبوزون لا دوموند ديال لا موني، خاصك تعرف لا ديفينيسيون ديال لا موني، خاصك تعرف سميتو لو فونكسيونمون ديال لوتيليزاسيون ديال لا موني، خاصك تعرف لاناليز ديكوتوميك، خاصك تعرف لاناليز بور لي بريفيرونس دو ليكيديتي دي جون ماينار 15، خاصك تعرف لا دوموند ديال لا موني شي لي كلاسيك، شي لي نيو كلاسيك، شي 15 الى اخره، داكوغ. Supposons que c'est dans la politique monétaire, maintenant خاصك تعرف شنو هي la politique monétaire, les instruments de la politique monétaire, l'intervention de la politique monétaire, les objectifs, les avantages, les inconvénients d'elle, d'accord. Supposons que c'est dans le financement de l'économie, le financement direct, le financement indirect, le financement par le marché financier. Qu'est-ce qu'un marché financier? Maintenant, si on a le marché financier, le financement indirect, le financement intermédiaire, le financement par l'emprunt. Qu'est-ce que l'emprunt dans les institutions financières et la akhiré, d'accord? Ou tu connais une idée, elle a maintenant le taux d'intérêt de l'emprunt et la akhiré, d'accord? Le régime de change, l'histoire du régime de change, qu'est-ce qu'un régime de change? Le régime de change fixe, le régime de change flottant, شنو الفرق ما بيناتهم الى اخره، شنو هو لي مود دو شانج، داكوغ. هادشي بنادم خاصو يكون عارفو. عندك ديسيرتاسيون في الفينانس بوبليك، خاصك تعرف شنو هما لي فينانس بوبليك، شنو هي لا لوا دو فينانس، شنو هو لو بودجي، لو بروسيسوس ديلابوراسيون ديال لا لوا دو فينانس، شنو هو البرلمان، شنو هو الغوفرنمون، شكون هو سميتو عليه le chef du gouvernement, le ministère de Finances, le ministre de Finances, la chambre des représentants, la chambre des conseillers, d'accord. هادشي كامل غادي يعاونك في لا ديسيرتاسيون. دونك مثلا غادي تمشي عاوتاني دوز ان كونكور في الاخر ديال الماستر، دوز كونكور ديال الماستر. دونك انت مثلا غادي دوز مثلا كونكور ديال الماستر مثلا في فينانس بوبليك اي فيسكاليتي، داكوغ. خاصك تقرا الفينانس بوبليك، خاصك تقرا الفيسكاليتي، خاصك تمشي تشوف لو ديرني ديبا ديال اللي كاينين في لو موند ديال لي فينانس بوبليك، لو ديرني ديبا اللي كاينين في لو موند ديال الفيسكاليتي. بحال ديرنييرمون كانت ديك لامنيستي، العفو، المهم ما ندخلوش فيها بزاف، داكوغ. خاصك تكون بنادم خاصو يكون عارف، خاصو يقرا
خاصو يكون قاري قاري وقاري وقاري وقاري. راه ما تقدرش تكتب، ما تقدرش تكتب الا ما كانش عندك ما تكتب، وعمر ما غيكون عندك ما تكتب الا ما كنتيش قاري. داكوغ، ما يمكنش تكتب على ليكونومي وانت ما قاريش ليكونومي، ما يمكنش تكتب على لا دوموند ديال لا موني وانت ما قاريش لو بوين دو في ديال لي كلاسيك ولو بوين دو في ديال لي كينيزيان. داكوغ، ما يمكنش تمشي تكتب ديسيرتاسيون على لا لوا د فينونس وانت ما عارفش شنو هو لو بودجي، ما عارفش شنو هو البرلمان، ما عارفش شنو هي لا لوا د فينونس. ما يمكنش. داكوغ، ما يمكنش. دونك اول حاجه ملي نعرف فاش غتحط ليا لا ديسيرتاسيون نمشي نقرا على داك لو دومين، خاصني نقرا عليه، خاصني نضبطو، خاصني نفهمو، ماشي نقرا تنولي انا هو مثلا نجيب اقصبي، ولا نولي انا هو محمد بوسعيد ولا بن شعبون، ولا نولي انا هو الجواهري، ولا نولي انا هو بوريطا فينانس انترناسيونال ولا ليكونومي انترناسيونال لوفيرتور د ليكونومي، ولا نولي انا هو الحبيب المالكي تنقرا السياسه، نولي انا هو الحبيب المالكي ولا الى اخره، ولا بن شماس. المهم هادشي زايد. داكور، نقرا نضبط المسائل ديالي، حيت راه ملي غيعطيوني انا ديسيرتاسيون اون طون كانيتيدون راه ما غيعطيونيش ان ديسيرتاسيون ديال ما عرفتش ندخل نخدم في لا بنك مونديال ولا شي حاجه. نو، ديسيرتاسيون غندير واحد اناليز صغيره لواحد البروبليماتيك كاينه في داك لو كيسيونمون. داكور، الوغ دابا حنا عرفنا شنو هي لا ديسيرتاسيون وكيفاش نتنبأ بديك لا ديسيرتاسيون، كيفاش نتنبأ بلو سوجي اللي غتحط لي على ديك لا ديسيرتاسيون. داكور، دابا ندوزو لا ميثودولوجي ديال لا ديسيرتاسيون. كيفاش انا غادي نكتب ديك الديسيرتاسيون، كيفاش انا جو فير فونكسيوني مي زانفورماسيون، داكشي اللي عندي في راسي ونحطو في الورقه. داكور، ماشي غنتقي عليهم حاشاكم، ولا غنتبوى عليهم داكشي اللي عندي في راسي نجبدو نحطو تما كيف ما هكاك، جبد حط ولصق من كمل من عندك، فهمتي؟ لا، عندها اون ميثودولوجي. داكور، بحال الطوموبيل فاش كتبغي تسوقها راه السيرو الدور كدا بوان مور الى اخره. المهم ما عليناش. دابا ندوزو لا ميثودولوجي كيفاش تكتب ديك لا ديسيرتاسيون. اول حاجه الموضوع المقالي لا ديسيرتاسيون تيبدا بون انتروداكسيون. داكور، اون انتروداكسيون، مقدمه. هاد الانتروداكسيون مهمه، هاد الانتروداكسيون هي اهم حاجه كاينه في لا ديسيرتاسيون. كيما تيقول لك الاول علاش تعول، تيقول لك اهم حاجه هي المقدمه. هاد الانتروداكسيون باش كنبدا انايا خاصني بعدا نقرا داك لو سوجي ديال داك لو كيسيونمون اللي محطوط ليا في الورقه. داكور، ديك لا بروبليماتيك اللي محطوطه ليا في الورقه خاصني نتخطيها في ديك لا ديسيرتاسيون، خاصني نقراها ونفهمها، خاصني نفهمها. سي بور سا لا ليكتور اي تري انتريسونت. وهذا هو المشكل اللي كاين في الاخر في النظام التعليمي ديالنا. البروف تيجي تيعطيك كتمشي كتحفظ تجي كتحط ليه في الورقه. داكور، تيعطيك ما تيعلمكش كيفاش تفكر، ما تيوريكش كيفاش تقرا شنو تقرا. داكور، ما تي اورينتيكش. وهذا المشكل هذا فين تنطيحوا فيه حنا لي زيتيدون، تنطيحوا فيه في لو ديفلوبمون. البروف تيمشي تيقرايك مثلا على شي حاجه وتيجي تيعاود يسولك على ديك الحاجه، ما تيخليش مخك يمشي يقلب ايور، يمشي يبحث كذا يجيب شي حاجه جديده. داكور، ما تيعلمكش تناقش، تيعطيك وتيجي تيعطيك وتترجع ليه انت، ما تيعلمكش تناقش، ما تيديسكوتيش معاك. داكور، سي بور سا تلقاو مثلا في كتلقى دي كيسيون ديريكت باغفوا في لي زيكزام، تلقى دي كيسيون ديريكت. انا عاود دي زيكزامان عاود طراباجات ما لا يحصى ولا يعد. داكور، وكتلقى توجور دي كيسيون ديريكت. الامتحان هذا ديال العام ما تيتبدلش على الراتراباج ديالو ولا ديال العام الجاي ويا كاين اللي تيبقى يعاود نفس ليكزامان تيعاود يحطو تيكونوا دي كيسيون ديزون ديريكت. واخا كتلقى حاطك ديسيرتاسيون ولكن هو عطيك كيسيون ديريكت، ما عطيكش ان ديبا باش انت تناقشو. من الاخر عطيك ان كيسيون جاوب عليها في لا ديسيرتاسيون، عرض. داكور، عرض، ماشي تحلل وتناقش، لا عرض. داكور، دونك اول حاجه كاينه لانتروداكسيون وخصنا نقراو. دريات خاصنا ماشي نقراو باش ندوزو ليكزامان، نقراو في ليكونومي.
نقراو في ليكونومي، خصنا نفهموا خصنا نفهموا لو بوركوا دي شوز، خصنا نفهموا لو بوركوا دي شوز باش نقدروا نفهموا اناليزيو لي شوز، خصنا نعرفهم دو كوا ساجيتير، خصني نعرف، خصني نفهم شنو هو هذا، شنو هو هذا، علاش هذا وعلاش هذا وعلاش هذا، باش نقدر نحلل، ولا عرفت نحلل غادي نديسكوت، غادي نعرف نديسكوت. داكوغ دونك نرجعو لانترودكسيون مهمه. اول حاجه تلعب عليها في لانترودكسيون هي لاكروش، déjà l'accroche, d'accord, le point de départ, d'accord, il y a l'entrée d'elle, le sujet, il y a la dissertation d'elle, d'accord, il y a la première phrase. تما كتلعب انت l'attraction ديالك، واش غادي تاتيري l'attention ديك لو ليكتور يقرا ولا يدورك السفنجه ويلوح الورقه، حيت راه تتسنى 300 ورقه اخرى وراك، ما كاينش غير نتايا. D'accord, la première phrase. Ou donc le parfum, باش غتاتيري. هو داك لو بارفان باش غتاتيري وغيدورني في وجهتك وغادي يكمل القرايه ديالك. ملي تندوز ديك لاكروش تنبدا صافي انا شديتو او غادي تيقرا، ورا ديك لاكروش شنو تنمشي تنقلب دوك لي مو كلي، لي مو كلي في لا كيسيون، في لا بروبليماتيك، في لو ديبا، وكندير لهم اون ديفينيسيون. ماشي définition هكاك بيت. Qu'est-ce que la monnaie? La monnaie, c'est tout ce qui permet de faire une transaction ou la rembourser une dette. Là, tu vas dire des définitions vagues, محلولين. D'accord? Tu as une définition vague ou tu as une définition neutre. مثلا ما نجيش نقول la monnaie c'est un moyen de transaction. ولا نقول مثلا la monnaie c'est une unité de compte إلى آخره. Là, أصلا la définition de la monnaie varie d'une personne à l'autre. إلا سولتي un économiste يقدر يقول لك مثلا la monnaie c'est un outil de moyen de transaction. تسول un banquier يقول لك c'est un moyen de financement. تسول مثلا un politicien يقول لك la monnaie c'est un instrument de la politique économique. ما نقولش هو كاع la transaction, la unité de compte, la spéculation, la motif ولا كذا la demande la l'offre. لا c'est un instrument de la politique économique. تسول مثلا un psychologue يقول لك مثلا la monnaie شي حاجه اللي كتخلي بنادم مرتاح نفسانيا ديالو في النفسيه ديالو لداخل. تسول مثلا un socialiste ولا شي عالم اجتماعي يقول لك مثلا la monnaie c'est un instrument qui permet de dégager le coût social. هذا لاباس عليه على كوش ديال هذا الى اخره. فهمتيني؟ دونك لا ديفينيسيون ديال لا موني فاري دون بيرسون ا لوتر. دونك انا نعطي واحد لا ديفينيسيون فاغ مدرة، داكوغ، ماشي مدرة زعما تلفو، لاني ديفينيسيون من الفوق. داكوغ ندوز كان عندي ان تيرم، دو تيرم، تخوا تيرم، 4 تيرم، 2 تيرم غادي يكونوا ماكسيموم ولا 3 تيرم. غندير واحد لا ديفينيسيون ديالهم سامبل اي فاغ اي نوتر تكون محايده، ما تكونش كتافيرمي على انني مثلا لو كورون مثلا ديال لو بونسي ديالي انايا مثلا ولا التوجه ديالي الى اخره. لا تلقانيش داكو. تقدر تكون انت مثلا كينيزيان يكون داك الكوريكتور كلاسيك مثلا، ما تفهمش انت وياه، انت غادي انت كتقول لي الشواذ تيقول لك راه ما كملش الورقه ديالك معاك تسطع تقول ليه كذا لا موني اني با نوتر ولا ماشي ان اوتي دو ترانزاكسيون، تسطع على الصبوع ما كتفهمش انت وياه، ما يكملش الورقه ديالك. ساهلين تهلا دازت حفله. داكور ديك لاكروش لا ديفينيسيون من بعد تندوز تنفاميلياريزي هادوك لي تيرم، تنفاميلياريزي هادوك لي تيرم وتندير واحد لا غولاسيون، تنوي واحد لا غولاسيون ما بين هادوك لي تيرم وما بين لو سوجي ديالي. هنايا انا غادي مزيان، انا باش بعدا خصني نكون ديفينيسيون، خصني نكون عارف دوك لي تيرم لا ديفينيسيون ديالهم الى اخره، خصني نكون قاري لهم. داكشي في انسيستيت في الاول على القرايه، خاصو يقرا. داكوغ تنفاميلياريزي ما بين هادوك لي تيرم، داكوغ تنفاميلياريزي بيناتهم، تنحاول نجرهم في لو ميم شومان. داكوغ من بعد تندوز تنليهم مع لا بروبليماتيك، مع لو ديبا اللي عندي. ملي تنليهم مع لو ديبا اللي عندي اوتوماتيكمون تنلونسي لا بروبليماتيك. داكوغ تنلونسي لا بروبليماتيك. بحال مثلا لو ريجيم دو شونج، مثلا نهضروا على لو ريجيم دو شونج، مثلا ندير واحد مثلا لا ديفينيسيون ديال لو ريجيم دو شونج، لا بوليتيك دو شونج الى اخره.
شي entrée بسيطة simple, d'accord. مثلا la politique de change est au centre de débat مثلا dans les pays industrialisés, d'accord. ونكمل, d'accord. ومن بعد شنو تنلونسي la problématique, d'accord. مثلا quel futur pour la politique de change libre, ولا مثلا politique de change flottant إلى آخره, le système de change flottant إلى آخره, d'accord. أنا تنلونسي la problématique. ورا ديك لا بروبليماتيك كاين جوج ديال الحلول. يا اما ندير ان بلان اللي غادي لو بلان ديال لو ديفلوبمون, داكوغ. الله اكبر. لو بلان ديال لو ديفلوبمون يعني ندير واحد لو بلان فوالا شنو غادي نتريتي في لو ديفلوبمون, لو بوين الاول, لو بوين الثاني, لو بوين الثالث, لو بوين الرابع. ولا نلونسي نيشان ندخل فيه طول العرض, نيشان نبدا في لو ديفلوبمون, داكوغ. الديفلوبمون هنا فين كيتبدا الكتاب اللي تيدير التكناش, نكنش هنا صافي تنديفلوبي ديك لا بروبليماتيك لو كيسيونمون, تنبدا لاناليز, تنبدا لا ديسكوسيون, داكوغ. شوف ونحاول ما امكن ما نكونش اور سوجي, نكون ديك لاناليز ديك لا ديسكوسيون اللي تندير انا في لو ديفلوبمون تكون ديما كومباتيبل لو كيسيونمون, تكون كومباتيبل لا بروبليماتيك, تكون في لو شومان اللي غادي يخليني انني نجاوب على ديك لا بروبليماتيك, داكوغ. وخاص تكون كتجاوبني على لا كيسيون اللي كاينه في لا بروبليماتيك. الا كنت مثلا غادي نوتيليزي لي تيوري ايكونوميك, نبدا ناناليزي في لي تيوري, نقول مثلا لا تيوري الاولى, لا تيوري الثانيه, الثالثه, فهمتي, لي تيوري افيك, لي تيوري كونتر الى اخره. وانا كناناليزي, انا كنحلل غادي تنديسكوتي, كتكون شويه طويله لو ديفلوبمون, تيكون شويه طويل, داكوغ. حيت يكون هو نص الموضوع, نقول حنا نص الموضوع وهذاك غادي خدام تناناليزيه, فوالا حتى كنوصل لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون شنو كدير؟ تندير واحد لا سانتيز ديال لو ديفلوبمون, داكوغ. داكشي اللي قلتو في الديفلوبمون ديك صفحه ولا جوج ولا ثلاثه كونسانتيزيه في ديك لا كونكلوزيون, واحد 6 7 ولا 8 ديال السطوره. يا اما كنجاوب على لا بروبليماتيك, فوالا لقيت لا ريبونس لا بروبليماتيك, سوا كنلونسي ولا كنخليها اوفيرت تنلونسي واحد الكيسيونمون واحد اخر مثلا, ولا تنتحل على ان سوجي اخر, داكوغ. تنتحل على ان سوجي اخر. اهم حاجه في لا ديسيرتاسيون هذه لا ميثودولوجي, راه ساهله, دي بوين خاصنا نتبعوهم وصافي, ونصوانيو لا كوبي ديالنا, ونحاولوا يكون الكتابه تكون ماليني, ماشي مثلا نكتب نص سطر بوين ونرجع نكتب 4 سطر, ونرجع نكتب سطر, ونرجع عاوتاني نكتب 4 سطر الى اخره. تكون ماليني الكتابه. كنت نقرا مقاله, داكوغ, كنت نقرا مقاله ونيفيتي ديك اولا كبيره, ثانيا كبيره, ثالثا كبيره, داكشي نحيدو, داكوغ. ندير دي تيغي, ندير دي زيتوال, داكوغ. داك اولا كبيره ثانيا كبيره غنحيدها, راه ما خداماش. قلنا لا كونكلوزيون, يا اما تنسانتيزي داك لو ديفلوبمون, يا اما تنجاوب على لا بروبليماتيك, يا اما تنحل ان سوجي اخر, داكوغ. اهم حاجه لا ديسيرتاسيون ما تكونش طويله, يعني الا طرتو تكون اون كوبي دوبل فوي. لا طرتو دوبل فوي, الصفحه الاولى تكون فيها سميتو لو سوجي اللي غادي لو ديبا, لا كيسيون اللي غادي نتريتيها, داكوغ. وتبقى خاويه, ندوز الصفحه الثانيه نبدا الكتابه لانتروداكسيون لو ديفلوبمون, نجيبها لاصقه في الصفحه الرابعه, نجيب لا كونكلوزيون. انا العام اللي فات في الماستر كتبت 9 ديال لي باج وما عيطوش ليا, واخا عطيتهم اللاصق, ولا 9 ديال لي باج كتبتهم وما عيطوش ليا, حيت عرفت راسي طولت وعكزت هذاك خونا يقرا داكشي انا اللي كاتب, داكوغ. دونك اخوان, بون كوراج, وجيسبر ينفعكم هادشي واخا طولت. شكرا لك سي صلاح الدين, وبالتوفيق لجميع الطلبه, ونتمنوا هذا الموضوع ما يبقاش عقبه في المسار الدراسي ديال الطالب, ونتمنوا انكم تكونوا استفدتوا معنا, وبالتوفيق للجميع. يلا شكرا, ساعتكم بروكا.